بقول لك ايه، صلي بينا على النبي، انا هسالك سؤال مش حد يعرف على فكره. هو مين اول واحد دخل فكره الناشفيل فرايد تشيكن مصر؟ يعني مين كان قاعد فكر يجيب حته التندر ويعمل لها ديب بقى في سيراتشا او صوص او ايا كان ويحط عليها بهارات، اصبح ان هو اللي عمل الترند في عربيات في الشارع دلوقتي بتاعت ناشفيل. تعال بقى اقول لك اصل الحكايه جايه منين، يلا بينا. ومن غير ما اطول عليكم، اصل الحكايه كانت في هجم، وبعد فروع كتير اخيرا وصلوا اسكندريه في بوينت 6 في سيدي جابر. منيو كبير فيه كل حاجه بتتعمل ناشفيل، في منه فراخ وفي منه جمبري. انا شايف ان احنا نبدا بالتندرز، دي الحاجه البيزك اللي هم عملوها وانتشرت في الدنيا كلها. ممكن تاخدها بيسز او سندوتشات زي ما انت حابب، بس التندر عندهم حجمه عملاق. فراخ فريش كل تفصيله فيها بتقول كده، مع دسامه وتتبيله خطيره، ممكن تبقى من احلى حتت الفراخ اللي دخلت بقى. والبيسز بيجي معاها عيش وريميكل صوص عشان تعمل الساندوتش بتاعك. ونصيحه، جربوا صوص الهاني ليمون، ده هيعجبكم قوي. مش طبيعي. طب وعلى ايه وجع القلب؟ بدل البيسز ممكن تجيب ساندوتش بيرن اوت، وفي كل ده هتختاروا ليفل السبايسي اللي انتوا عايزينه. انا اخترت ميديوم، كان حلو بصراحه. بس ساندوتش الكريسبي تشيز ده كان حوار، واحد من الساندوتشات اللي انت تشوفها تجوع، متغطس في جبنه كده، يا سلام. ساندوتش الشوجر برده كان حلو قوي، بس التوست لو كان عليه زبده كان هيبقى احلى بصراحه. عايز اقول لكم بقى ان في اختراعات اصلا، يعني دي ممكن تبان لك لودد فرايز عاديه بالناشفيل، بس ده مش حقيقي، عشان دي بوراتا من جوانا هي زي لودد فرايز بس عليها من فوق كرة بوراتا كده. طعمها كان جديد خالص. بس انا كمحمد الكريمي اونيون دي كانت بالنسبه لي تحفه. كده ممكن نجرب الجمبري، وانا بصراحه اول مره ادوق ناشفيل جمبري، كان حلو ولذيذ وطعمه جديد. ممكن تطلبوا برده بيسز او ممكن تطلب ساندوتش بالتوست كده، بس برده بالنسبه لي الفراخ سهل انك تعمل مكان حلو، بس الصعب انه يكون مميز ومختلف، وده اللي هتلاقوه هناك بصراحه. يلا انجو.